تعال دقيقة، بغيت اجيك بدون حذية من الفرحة. يا مرحبا يا طلال. كيف حالك؟ استنى. اول شيء الجمهور ما هم ناسينك. لا ما يحتاج. ويذكرونك دائما بالخير. ما يحتاج. نشوف الفيديو. ما فيهم شك. الله يطول عمرك، عطنا فيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله يمسيكم بالخير جميعا ويمسيك بالخير شخصيا يا طلال. طلال وانا اخو طلال، الله يوفقك ان شاء الله. حن كلنا معك، حن وفريق الدعم والجماعة واخوياك اللي برا، وسوي اللي عليك والباقي على الله، والله يوفقك. حبيت اطمنك ان اهلي كلهم بخير وبصحة وعافية، امي بخير وما تنشد الا عنك، فنباك ترفع روسنا فوق وتبيض وجيهنا، والله الله في صلاتك، والله الله في اخوياك، وفي امان الله، وسلم لي على اخوياك واحد واحد. مع السلامة. طبعا هذا اخوي الوحيد، اخوي محمد اكبر مني، بس الله يحفظه. الله يحفظه ان شاء الله ويحفظ اهلي جميعا ان شاء الله. آمين. ايش تقول له؟ والله ما ادري ايش اقول، والله الحين انصدم صدق. كنت اطقطق على الشباب يوم كانوا يجون هنا يقول ما اعرف اتكلم، ولكن الحين صدق والله انا بيض الله وجهك يا حبيبي. وجهك. الله يسعدك. الله يحفظك. عسى الله يحفظك ويخليهم الله لك. يحفظك. لا انت عيني. طيب.